هنشوف دلوقتي مع بعض الفيديو عشان تقول لنا بقى ايه القسطره بتتعمل ازاي. تمام. طيب اهو. ده مثال للجلطات. اتفضل يا دكتور. السهم الاخضر ده بيورينا اه مكان كان فيه الجلطه. الفخذ اهو زي قسطره القلب بالظبط. من الفخذ برضه. بالظبط. أوه. وممكن يبقى من الايد زي القلب بالظبط. تمام. الشريان بتاع الفخذ بيوصل لحد المخ. اه الشريان احنا بنمشي فيه ريتروجريد، يعني عكس اتجاه الدم، ايوه لحد ما نوصل للقلب، بعدين ايوه يخشوا القلب. احنا مش تمام. هنخش بقى، انت احنا من هنروح بره مكملين على بره، فوق. من بره بره. نكمل بقى في الشريان السباتي، الشريان تمام. الفقري، وهكذا. اه ده مثال لجلطه في الشريان الاوسط، لسه متكلمين عليه، اللي هي عليها الحمراء السهم. دي، النقطه السهم الحمراء. الاحمر ده بيشاور اه على مكانها، هو اه الدم وقف هنا. اه الاسود ده اللي هو الصبغه، تمام. وقفت. وده السرايا اللي على اليمين خالص، ده اللي فيها الجلطه. ايوه الخطوه اللي بعدها تلاقي الشريان ابتدى يظهر، اه لكن في تحت السهم الاصفر ده منطقه برضو لسه ايوه تمام. مسدوده، اه وسعت اكتر. اه وبعد كده في رابع صوره فكت خالص. طبعا دي تقنيه جديده جدا، ان هو الجلطه تحصل فنسحبها. احنا بتسحب. بنسحب الجلطه، اه يعني نستعيد سريان الدم. طب ثانية واحدة، ما بتعملوش اسمها ايه دي، دعامات زي القلب؟ بيتعمل، بس لو العين محتاج، وده قليل عندنا، قليل في حاله الجلطه. يعني انتوا الجلطة بتسحبوها، اه مش بتعملوا دعامات مش زي كتير. تسليك الدعامات بتتعمل لاسباب تانية، احنا بنعمل دعامات بس للمخ؟ الحاجات تانية. يعني ايه الحاجات التانية؟ في دعامة المشهورة والقديمة قوي، اللي هي الدعامة في الشريان السباتي، اللي اه هو منشأ للجلطات. مش احنا لسه قايلين ان ممكن اه طبعا. تيار الدم مم. يخلع حتة تمام. من جدار طبعا. الشريان ويوديها للمخ. مظبوط. فده منشأ للجلطات، فاحنا بنعملها للوقاية من الجلطات في الشريان اوكي. السباتي. اه في حاجة اسمها التمددات الشريانية، كور كده بتطلع من الشرايين بتاع المخ، أماكن ضعيفة. فاحنا بنقفلها يا إما بالجراحة يا إما برضه ممكن بالقسطرة ندخل ونحشو التمدد بحلزونات. اه احيانا يكون العنق بتاع التمدد واسع، اه يعني في شريان والتمدد عليه واسع، فلو حطينا الحلزونات تقع في الشريان. اه فلو حاطين دعامه اه علشان تمسك. ال في بعض الاحيان ممكن يكون في ضيق في الشرايين، مهم. وبعد ما نسحب الجلطه نحتاج ان احنا نحط دعامه، تمام. بس ده قليل، ده مش الاكتر. مش مش زي الاكتر. القلب كده، هو على طول ايه لا سحبنا بتشوفوه برضو على مونيتور نفس ما دي الشاشه اهي. ما دي الصور اللي احنا بنشوفها بالظبط. كده زي الرمادي القلب ده زي برضو. القلب بالظبط. او تبقى بس عندنا مشكلة بقى، جرعة الأشعة عندنا أكتر كتير من جرعة الأشعة في القلب. يعني ايه؟ يعني إيه؟ القلب ده جوه القفص الصدري، اه الأشعة عشان توصل له ما بتلاقيش عظم كتير، بتلاقي ضلوع. القفص الصدري إنما مفرغ إحنا تمام. عندنا إيه؟ متحوط جوه جمجمة عظم. عشان اوه. كده بيحتاج تقنية معينة في الأشعة. مقطعية بقى لا هي نفس الأشعة بس بيسموها ديجيتال سبتراكشن، يعني طرح، مم. بيطرح يعني كل صورة بياخد صورة للجمجمة، مم. بعد كده ياخد صورة للصبغة اللي احنا حقنينها ويطرح الصورة دي من الصورة دي. يبقى طرح الجمجمة، فتبقى عارف. فالجرعة فهمت. بتبقى أعلى. اه دايما بنتعرض لجرعات ايه أعلى. اللي في الصور ده بقى؟ اللي في الصورة ده اسمه اختبار غلق الشريان ببالونة. ساعات لما احنا مثلا عايزين نغلق شريان، اه الشريان ده فيه مشكلة وعلاجها يعني في تحدي معين، ممكن نختار أحيانا إن احنا نستغنى عن الشريان ده خالص. فأنا عشان أقفله، المنطقة اللي هو بيتغذى منها لازم أكون مطمن إن بيجي لها روافد أخرى. صغيرة حتى. لا لازم تكون كويسة، عشان اه المحيان هيعيش طول عمره بيها، ما ينفعش يبقى متهدد اه يعني. طب تمام. فساعات نقفله ببالونه زي ما شفنا كده، ونقعد نختبر ان العيان عمال يحرك ايده، بيتكلم معانا، بيدردش معانا، نقعد نص ساعه كده. حرك لقيناه حلو. ايدك اعمل لقيناه حلو، والاشعه باين تحت الاشعه ان هو الدم واصل لكل مناطق المخ بكفاءه. ساعتها ممكن نعمل كده، نستغنى عن الشريان ده خلاص. هنا في المريض ده كان الشريان ماشي جوه ورم، فعشان نشيل الورم اوف. هنشيل الشريان يا اما نسيب جزء من الورم. تمام. احيانا بيقلل النزيف اثناء الجراحه، او اه فقد الدم اثناء الجراحه، لو احنا تعاملنا مع الورم عن طريق القسطره برضو اه قبل العمليه. يبقى اه هنعمل عمليه بس، وبرضو هنستعمل القسطره. لما بيحصل دايما كنت اسمع ال زي ما بيقولوا الاسم ده او كده يحصل لا قدر الله نزيف، ويقول لك في رشح جامد جدا في المخ.
قصده ايه بالرشح؟ وبتسحبوا الدم ده ازاي؟ وهل في وقت انك انت ما تقدرش تسحب الدم ده وتقول لا خلاص ما ينفعش لازم كما هو عليه خلاص يتساب لغايه ما بتاع، ولا في امكانيه لشيل الدم ده ويرجع تاني يرشح تاني وهكذا؟ طبعا انا بتكلم لا لوكال خالص. لا حضرتك قاريه كويس. هو كل دي احتمالات، مم. كل دي احتمالات. بمعنى ايه؟ النزيف احنا قلنا عرق، شريان او وريد، تمام. طلع منه الدم. حلو. الدم ده مش طبيعي انه يكون بره العروق ويكون في المخ، اها. فبيهيج المخ. تمام. المخ بيتفاعل معاه، تمام. بي بيحاول يمتص الدم ده. الدم بيسبب له نوع من التهيج. اثر هذا التهيج احيانا تكون ما يسمى بالارتشاح. اه. برضه لو هرجع على الحاجه اللي بنشوفها على طول، لما بنتخبط في ايدينا ولا يحصل مشكله ولا بيحصل اتقرصنا ولا تجمع دم مش يحصل دموي تجمع، اللي هو بيورم. الورم الورم ده ايه؟ ميه. ميه. بيحصل زي في المخ. فهم بيعبروا عنها باشياء، بكلمات كتيره. اه. وده احد اسباب ان انا ما بنصحش دايما البني ادم يسال على حالته كذا دكتور. لان لها مسميات ممكن كل كتيره. واحد يقول له اسم فيظن، انه كل ده عنده. او ان هم مش عارفين عنده ايه. ان هم كل واحد طب يقول لي كلمه، طب هم مش كلهم واحد. تتفقوا طب مش تتفقوا على اسم عشان ما تغلبوش الناس؟ نتفق ان شاء الله. بس هو مخ واعصاب علم حديث، اه. علم جديد. طب. فمثلا كانوا ساعات يقولوا عليها رشح، ساعات يقولوا عليها تورم، ساعات يقولوا عليها تورم موضعي، صحيح. ساعات تورم حول النزيف، وإديمة. المرادفات كتير، المرادفات فلازم كتير. لازم تبقى قاري ولازم تبقى عارف عشان فكل دكتور ممكن يعبر عنها بشيء، لكن هي الحقيقة أها. واحدة، ان هو مية صحيح. خرجت وأحاطت بهذا النزيف. تمام. المية دي مش هنشيلها، احنا ممكن ناخد أدوية وتنزل وهي هتروح بعد شوية، حلو. او. لأنها داخل المخ. مش تمام. مش هنستغنى عن المخ. النزيف نفسه بقى، هل ممكن نفرغه؟ اه. ممكن طبعا نفرغه. لكن امتى بناخد قرار تفريغ النزيف او عدم تفريغه؟ ايوه. بناء على قرايتنا لنتائج محاولات الطب فيما سبق. تمام. مش الناس عملوا الكلام ده زمان. اه. فاحنا، وهو ده اسمه البحث العلمي، وده الابحاث تمام. بتاعت الطب. تمام. فبنحط المريض ده على سكور ونشوف هو النزيف ده لو اتفضى، احتماليه بناء على اللي فات الناس اللي عملته، احتماليه ان المريض ده يعيش كويس كذا في المية، احتماليه انه يعيش وحش كذا. طب لو سبناه نفس الاحتمال، طب خلاص نسيبه. نتدخل ليه طالما هو النتائج واحده؟ تمام. لا، ده الاحتماليه ان هو يتحسن عاليه جدا لو فرغنا النزيف. زي النزيف في مكان في المخ اسمه فوق الام الجافيه، اه. تفريغه نتائجه حلوه جدا، تمام. وعدم تفريغه وحشه جدا. اه. فهنا القرار سهل. اه. القرار بالنسبه للطبيب ولما بيعرضه على المريض واهله سهل خلاص. يعني احنا بنقول ايه، 90% هتبقى حلو لو عملت عمليه، 90% هتبقى وحش لو ما عملتش التفريغ عمليه. ده سريعا كده بيبقى نفس فكرة الدرنقة كده، ولا بتسحبوه بقى بنفسكم جراح يعني؟ في وسائل، في وسائل. هو الجراحه، بس هي الجراحه اللي هي التدخل. في جراحه بنسميها المفتوحه، يعني بنفتح فتحه مناسبه للنزيف ده. تمام. وفي جراحات محدوده حسب نوع النزيف، وحسب برضو كل ده بيبقى اتعمل. تمام. فاحنا بنشوف في تقدير الطبيب المعالج ايه الانسب لهذا المريض. انا دايما بقول ايه، خطه العلاج تفصل على المريض. صحيح. الفرق بين ان انا اقول ايه النزيف ده بيتعالج 1 2 3، لكن كل مفيش واحد له عيان البصمة بتاعته. مفيش عيان زي التاني. صحيح.